Beef noodles بدقيقة واحدة. وصفتنا باختصار: بنبدأ باللحمة عشان نخليها طرية، كربونات و mix مي وخل، تومة وزنجبيل، فلفل أسود وصوص، معلقة صغيرة زيت سمسم، MSG و soya sauce، معلقتين نشا. بنحركهم لحد ما يتجانسوا وبنريحهم على جنب. ولباقي المكونات: فطر بنقطعه شرحات، بصل بنقطعه جوليان، والجزر على المبرشة، وما بننسى الفلفل الألوان. ولل wok زيت سمسم، بننزل اللحمة وعلى النار لحد ما يستوي. مجرد ما جهزت اللحمة بنشيلها وبنضيف المكونات اللي قطعناها قبل، وكل مكون بنضيفه بندبله قبل ما نضيف المكون اللي بعديه. ومجرد ما جهزت المكونات بنرجع اللحمة، بنحط عليهم soya sauce، فلفل أسود، بديل مرق الدجاج، ونحركهم، ولبين ما يتسبكوا نسلق النودلز. جهز النودلز، يلا ضيفوا لي اياه على ال mix، قلبوا مع المكونات كويس، ولمسة أخيرة كزبرة، وعند التقديم سمسم. هيك جاهز، تفضلوا معنا، صحتين.